أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبحق من أنزلت عليه سورة الفاتحة يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا من لعباده يغفر ويرحم اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا البلاء والوباء والأدواء والفحشاء والمنكر من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة كافة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير إنك نعم المولى ونعم النصير لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم أنزل علينا دواء وشفاء ورحمة على أوجاعنا وأمراضنا وأسقامنا فتبرأ برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار